صراع التسليح بالدفاعات الصاروخية بين المغرب والجزائر، لمن الغلبة في سباق الردع الجوي؟ بين الجزائر والمغرب خلافات عديدة لم تنتهي بقطع العلاقات وإغلاق الحدود، ولم تتوقف عند التلويح بعصا القوة العسكرية. من جديد ومرة أخرى يتصدر الخلاف الجزائري المغربي المشهد، لكن نذير الشؤم في هذه المرة أن كلا البلدين بدأ بحشد القوات على مقربة من حدود البلد الآخر، مما يرجح نشوب مواجهة عسكرية في أي لحظة. عزيزي المشاهد، وقبل الخوض في مقارنة تفصيلية لحجم القوة الدفاعية لكلا الجارتين، نود أن نذكر بخلفية هذه الأحداث وأبرز الأسباب التي وصلت بالبلدين إلى شفير حرب قد لا تحمد عقباها. أسباب تاريخية. قد تتفاجأ بأن التوترات القائمة بين الجارتين ليست وليدة الحاضر، وتعود إلى العام 104 قبل الميلاد، إذ تتهم الجزائر ملك موريتانيا القيصرية المغرب حالياً بوكوس بخيانة القائد يوكرتا وتسليمه لروما وقتله، كما تتهم السلطان المغربي مولاي عبد الرحمن بالتعامل مع القوات الفرنسية ومواجهة الأمير عبد القادر الجزائري في العام 1847، واتهام المغرب بالوشاية عن رحلة زعماء الثورة الجزائرية الخمسة إلى فرنسا في العام 1956 أثناء ركوبهم في طائرة مغربية متوجهة من العاصمة المغربية الرباط إلى تونس العاصمة. من جانبها تتهم المغرب دولة الجزائر بتقديم الدعم العسكري والمالي للجبهة الشعبية لتحرير الساقية الحمراء ووادي الذهب والمعروفة باسم البوليساريو، لإثارة النزاع في الصحراء المغربية، الأمر الذي تعتبره المغرب تحرشاً مباشراً في سيادتها. أسباب جغرافية. عقب جلاء الفرنسيين عن الجزائر ونيل استقلالها وترسيم الحدود في العام 1961، اقتطعت فرنسا منطقتي بشار وتندوف ضمن الحدود الجزائرية، ما أثار حفيظة المغرب التي اعتبرت المنطقتين تابعتين لها واعتداء على أراضيها، ودارت لأجلها 3 حروب بين البلدين على فترات متقطعة، أشهرها حرب الرمال التي استمرت لنحو 17 شهراً. أسباب اقتصادية. انعكس التصعيد بين المغرب والجزائر على الجانب الاقتصادي، إذ بدأت معركة اقتصادية من خلال تجهيز أنابيب وخطوط نقل الغاز والنفط إلى إسبانيا وعموم أوروبا، وتقديم امتيازات للشركات الغربية للاستثمار في قطاع الطاقة وحقول الفوسفات التي تشتهر بها البلدان، إضافة للعديد من القطاعات الأخرى. وبالعودة للحديث عن حالة الطوارئ التي تعيشها الحدود الجزائرية المغربية، فإن القيادة العسكرية في كل من القوات الجزائرية والقوات المغربية أخذت بعين الاعتبار حجم القدرات الجوية للطرف الآخر، وأعدوا منظومة ردع قادرة على إقصاء الطائرات الحربية وإبعادها عن الميدان. فما هي القدرات الجوية والدفاعية التي تمتلكها الجارتان؟ القوات الجوية. حتى نهاية العام 2020 امتلكت الجزائر ما مجموعه 551 طائرة مقاتلة من طراز سو 24 وسو 30 وسو 34 وسو 35 للمهام المتعددة، وطائرات ميج 25 وميج 29 للمهام القتالية والاعتراضية. كما امتلكت 258 طائرة مروحية من طراز مال من إصدار مي 17 ومي 24، إضافة لطائرات بدون طيار من طراز CH-4 وطائرات جزائر 54 وجزائر 55 الوطنيتان. في حين يمتلك الجيش المغربي 310 طائرات مقاتلة من طراز F-16 المتطورة وميراج F-1 ونورثروب F-5 تؤدي المهام القتالية والاعتراضية، و410 طائرات هليكوبتر من طراز CA-330 بوما فرنسية الصنع وسيكورسكاي السبعين الأمريكية. الدفاعات الجزائرية.
بحسب تقرير لمجلة ميلتري واتش المختصة في الشؤون العسكرية، فقد ورد اسم الجزائر ضمن قائمة من 3 دول تضم أيضا الصين والهند كزبائن محتملين مرشحين لأن يكونوا العملاء الحصريين لنظام S-500، أحدث وأقوى منظومة دفاع جوي في العالم. ووفق تقارير إعلامية روسية، فإن لنظام S-500 للدفاع الجوي قدرات هائلة في تدمير الأهداف تصل إلى الأقمار الاصطناعية ومختلف أنواع الطائرات. ونظام S-500 خاص بأنظمة الدفاع الجوي والفضائي، وله القدرة على تدمير الأهداف التي تكون على مدار فضائي منخفض، وكذلك الصواريخ الباليستية متوسطة المدى والعابرة للقارات، بالإضافة إلى قدرتها على ملاحقة وتدمير الصواريخ الفرط صوتية حتى سرعة 22,000 كيلومتر في الساعة. ونجحت المنظومة الأحدث خلال أحدث اختبارات الأداء في إصابة أهداف وتدميرها على بعد 495 كيلومترا وبارتفاع 24 كيلومتر. وتعتمد الجزائر في الوقت الحالي على منظومة S-400 كمنظومة أساسية في الدفاع الجوي، والتي لا تزال حتى اللحظة تحتل الرقم 1 في تصنيف أنظمة الدفاع الجوي حول العالم. لS-400 قدرات هائلة وخطيرة جدا على أي هدف قد يقع في شراكها، فبإمكانها مراقبة 32 هدف في آن واحد واستهداف 16 هدف منها في آن واحد، كما أن تفعيل المنظمة لا يستغرق أكثر من 14 ثانية لإطلاق صواريخها القادرة على استهداف الطائرات المعادية على بعد كيلومتر. إلى جانب المنظومة الرئيسية، تستخدم القوات الجزائرية الأجيال الأقدم منها S-300 و S-200، والتي تغطي كامل إقليم دولة الجزائر بأعداد هائلة، بالإضافة لمنظومات الدفاع الجوي قصيرة ومتوسطة المدى كمنظومات بانسر اس وسام 3 وتور. الدفاعات المغربية. تعتبر منظومة الدفاع الجوية في القوات الملكية المغربية ثاني أقوى منظومة في القارة الإفريقية، وتستمر الدفاعات الجوية هذه القوة من التنوع الواسع للمنظومات المستوردة من الولايات المتحدة الأمريكية والصين وفرنسا. تعتمد المغرب بشكل أساسي على منظومة باتريوت MIM 104، وهي منظومة الدفاع الجوي الأشهر حول العالم من صناعة الولايات المتحدة الأمريكية، وهو من الصواريخ متوسطة المدى حيث يبلغ مداه 160 كيلومتر، وقادر على تتبع الطائرات والصواريخ الباليستية حتى سرعة 3 ماخ. واشتهرت الباتريوت بقدرتها على رصد وتتبع 50 هدفاً في آن واحد، كما أنها قادرة على الإغلاق على جميع الأهداف واستهدافها معاً. وخلال العام 2016 فشلت المغرب بالحصول على منظومة S-400 الروسية، فعقدت خلال العام ذاته صفقة عاجلة مع الصين استوردت خلالها منظومة سكاي دراغون 50، وهي الجيل الأحدث من نظام صواريخ الدفاع الجوي التي صنعتها شركة الدفاع الصينية نورينكو، التي تتميز بمدى حده الأقصى ويبلغ 50 كيلومتراً. وقد تم تسليح سكاي دراغون 50 ب4 صواريخ تطلق من حاويات جاهزة للإطلاق مثبتة على منصة، ويتكون نظام سكاي دراغون 50 للدفاع الجوي من قاذفات متنقلة ورادار الكشف وتتبع الأهداف، فضلاً عن مركز القيادة. وتشمل المهام الرئيسية لهذه المنظومة الدفاع الجوي عن المناطق الأساسية والميادين. يمكنها أن تعترض بشكل فعال الأهداف الجوية المتوسطة والمنخفضة والمنخفضة جداً، أي الطائرات ثابتة الجناحين والطائرات العمودية والطائرات بدون طيار، فضلاً عن الاشتباك وتدمير صواريخ كروز. وتستخدم الجزائر منظومات دفاع جوية وقصيرة ومتوسطة المدى كمنظومة هوك الأمريكية وسام 6 الروسية ومنظومة كروتا الفرنسية الصنع. وأنت عزيزي المشاهد، هل ترجح نشوب مواجهة عسكرية بين البلدين؟ ولمن الغلبة في هذا الميدان؟